السلام عليكم، مرحبا بكم لهاد قصة في فيديو جديد. هادي هي ان شاء الله هذا هو الوصفات ديالنا للرواح ديالنا دوسوت. هادي هاد القرنفل، هادي القرنفل يا خويا انا كيسن كيسن لحق العشق. العشق القرنفل غير كاسرونه هذا كنزيد خطه ديالني مسكين الزبيب. هادي مسكين غير كذا بزاف الناس هادي كيسمى حيشكين الزبيب. هادي اسني نص نتاع اللحم، هادي 3 كيس سفاح نساء تحرر كيسلة. هادي سنسكر عليها وادي فولكي يتسود يفولكي لوصفات يتسود يفولكي الرواح يفولكي الصدر كلشي. وهذا التيميك غير هذا هو الطريقه اللي راح تسير ان شاء الله، وانا كيستعمل يسكري الكومونتير يستعجبوا له. هادي غير هادي الوصفات غير كتكون غير القرنفل يسكن الجبيب بالحامض غير هذا سنية امانه. هاد هو امانه هذا سنية غير باش همان كيخدم غير هاد اللي هذا سنية هادي غير نص نوامل اسني سير كيسان نوامل. هادي بسم الله. هالوصفات ان شاء الله راكم تعجب الدواء ديال ان شاء الله الدواء لكل شيء. هادني كيسير كيسان نطورني نوامل. استني بعيداد ارشي غنوا ابويد مزيان ارشي مزيان ارتلقي. اسني قسمي كاشي اتنبغاش القاعده الا دارتي غنوان مزيان. هادي غير الينوا هاديها الحامضها هذا يسكن شويه كلشي هكايتوخ حتى مزيان. احنا هاد الوصفه اللي كنديرو هاد الوقت البرد زوينه. هادي غير الوصفه نخنوها هادي غير ديال بيتنوا مزيان. هذا نصفي غير كيس نحيد غير غوي صافي اللي غال بسم الله. هادي الكاسات هادي صافي غير كيس نحيد غير هذا القرنفل اللي يسال هادي غير ها الوصفات نبايلات فولكي ستاجر 5 اسماء عن فولكي الرواح فولكي يدوسوت فولكي كلشي. هادي ها الوصفات اللي استناد هادني تاسيت ستيغيلا غير تسود هادي السود الكاس. هادي هادي السود الكاس هادي غير تنيت نسوي غير ربي. هادي بسم الله. واش كلي تسود تريد الكاس سود تريد جوج تريد كمينة تريد تسود تريد هذا منت العسل الحور. ها نسيت العسل كاس العشق العسل. هادي بسم الله. هادي تسخيشه كان اللي حماني غناخد نارتي سود
أمانة باش تمنت داك الفواكه فولكي نقيس هادي هذا منها. هادي الخيرة هادي قادوا المليح قادوا الفولكين كلشي سخانة الرواح السدر التوسد كلشي لمراد الفولكيات هو ان شاء الله رديو ندخل الوصفايات من الدراري من الصينين نسيلو لا داسنا عندنا خلفت تحمريت ان شاء الله. ها فغيلا هادي قاوي كلشي رديتو كلشي هادي ها غير هاد الخيرة هادي ها ولات كاين عندها القرون في اللي كلها العدس مزيان هادي. نتمنى كون يعجب ان شاء الله هادي تستعمل وان شاء الله الوقت هذا وصميد هادي تستعمل تكرمي الكومونتير اختي تستعمل ولا تستعمل لا يسكن الكومونتير اي دير الجواب. يلا راه نتمنى الشفاء ان شاء الله.